اليمن مقبرة الغزاة أو بوابة العبور إلى الجحيم أو مقبرة الأناضول. من أين أتت هذه التسمية؟ ولماذا سميت اليمن بمقبرة الغزاة؟ قبل أن نبدأ الحلقة اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات وضع لايك دعما لجهودنا. هذا اليمن، يمن الجبال، يمن الصحراء، يمن الجزر، يمن العروبة. يا سيدي هذا مقبرة الغزاة عبر التاريخ، سموه مقبرة الأناضول. جايلك كم فصعون من هذول متعلمين السياسي امبارح من عند 6 وجايين بدهم يحتلوا اليمن وكذا. عصمت قانون اللي قال هذا الكلام، قال أنا يعني عصمت اليمن، أنا حاربت جميع الأقوام، حاربت الإنجليز، حاربت الصرب، حاربت اليونان، حاربت الروس واليمن. أنا رحت اليمن كنت قاعد حامية هناك في اليمن. قال مثل اليمنيين محاربين أشداء ما شفت في حياتي. شهادة من ضابط تركي متمرس طبعا إيه؟ ورئيس دولة بعد ذلك. قال لأنه يعني ما يحتاجون معدات ولا كذا، لهم الجبال هذه وكل خرطوشة اللي يحطوها في البندقية ما تروح صدى، لابد أن تقتل أحد. إيه؟ وناس يعني يكتفون بالقليل. أصبح من نوافل المعارف التاريخية أن اليمن مقابر للغزاة. جاءه كثيرون ثم قبروا في هذا اليمن. هذه حتمية تاريخية معروفة. طيب. أصلا ما فيش هذا المكان تحديدا في الأرض مكان اليمن، لأن اليمن لها طبيعة فظيعة. اللي يدخل هناك ميت هيموت. الشعب اليمني أقوى من بريطانيا. يا سيدي اليمن أنت تعلم دخلت التاريخ باسم مقبرة الأناضول. صح ولا لا؟ صح. مقبرة الأناضول لأن الإمبراطورية العثمانية سيطرت على كل المناطق على كل المناطق في العالم العربي، لكنها دفنت في اليمن، تحولت إلى مقبرة. اليمن لا تستطيع عليه. ثانيا عبد الناصر بذاته بجلالة قدره خسر أكثر من 60,000 جندي في اليمن. هذا اسمها اليمن. هذا اليمن مقبرة للغزاة، حتى للأمريكان لمن يغزي مقبرة وما يعرفوها تاريخيا. يرجح المؤرخون تسمية اليمن بمقبرة الغزاة أو بوابة العبور إلى الجحيم إلى عهد الإمبراطور الروماني أغسطس قيصر. كان قد أرسل حملة عسكرية 25 قبل الميلاد بقيادة حاكم مصر الروماني أليوس جالوس. وبسبب عدم امتلاك الرومان معلومات جغرافية وسياسية عن اليمن، فقد أبيد الجيش الروماني المؤلف من 10,000 مقاتل أمام أسوار مأرب. وفشلت الدولة العباسية وكذلك الأيوبيين في السيطرة على اليمن، ونال العثمانيون نفس المصير، حتى دعيت اليمن بمقبرة الأناضول. ويجهل الكثير عن سبب تسمية اليمن بمقبرة الغزاة. وإليكم سبب هذه التسمية التي أطلقت على اليمن ما قبل التاريخ الميلادي. والأسباب هي: اليمن أطلق عليها مقبرة الغزاة، وهذه التسمية أطلقها الرومان عندما غرق الجيش الروماني المكون من 10,000 جندي في رمال مأرب بقيادة إليوس جالوس عام 24 قبل الميلاد. اليمن قاعدة الإمداد البشري والإسناد العسكري. وهذه التسمية أطلقها الرسول صلى الله عليه وسلم على أهل اليمن في قوله: أتاكم المدد. وهناك العديد من الأحاديث النبوية الشريفة. اليمن مقبرة الأناضول أو بلد الأوجاع، هكذا أطلق عليها الأتراك. اليمن أهل قوة وبأس شديد، كما جاء في سورة النمل. قال تعالى: قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. صدق الله العظيم. وقد سميت مذبح الواقعة غرب صنعاء بهذا الاسم، وذلك لوقوع أكبر مذبحة حصلت في التاريخ على أعتاب طوق مدينة صنعاء من الجهة الغربية، والاسم هو مذبح أناضول. كان الأتراك العثمانيون لا يحتاجون لغزو أي بلد واحتلاله لأكثر من 5,000 إلى 10,000 مقاتل ليحتلوه، وكان صيتهم يسبقهم بأغلب الدول فتستسلم لهم دون قتال، إلى أن أتوا إلى اليمن ب7,000 مقاتل
فتم إبادتهم في أسبوع، فعززت تركيا 40,000 مقاتل، فأبيد أكثرهم على أيدي اليمنيين، فألحقت بعدها بتعزيز 40,000 مقاتل أيضا ليصبحوا 87 مقاتل. فتوجه جزء كبير من هذه الحملة إلى صنعاء بعد معارك شرسة خاضتها مع قبائل رداع وحجة وعمران وصعدة، حتى وصلوا إلى أعتاب صنعاء من الجهة الغربية بجيشهم، وهو يفوق ب25,000 مقاتل. فدارت على أعتاب صنعاء أشنع معركة لقوها بالتاريخ، حيث قتل فيها في يوم واحد من الأتراك 12,000 جندي، ولهذا سميت بمذبح أناضول. فعلى سبيل المثال أغنية تركية قديمة لا تزال تحت الصدارة في التداول والتناول بين الأتراك حتى اليوم. هذه الأغنية تتحدث عن اليمن كبلد جميل، غير أنه قاسي، في ترجمة بليغة لمأساة الجيش التركي في مقبرة الأناضول، حتى أطلقوا الأغنية بأنها التي تبكي ملايين الأتراك، فكلما استمعوا إليها أجهشوا بالبكاء، قادة وفنانين ومواطنين. ولم يعد من 87,000 جندي الذين أتوا إلى اليمن سوى 5,000 جندي فقط. وهكذا يعود كل مستعمر من اليمن دونا عن أي بلد آخر حاملا معه الهزيمة، وحكاية البلد العصي على الانكسار الشديد على الأجنبي بجباله وسهوله وكل ما فيه، وهو ما سجله كل الغزاة في مذكراتهم، بداية بالأحباش ونهاية بالبريطانيين، وهي النهاية ذاتها للغزاة الجدد والطامعين. فلن ترى الدنيا على أرض وصية، فلن ترى الدنيا على أرض وصية، فلن ترى الدنيا على أرض وصية. ختاما، بعد هذه الرحلة المثيرة في تاريخ اليمن، ندرك الآن لماذا يطلق عليها لقب مقبرة الغزاة، فهي أرض شهدت العديد من الاحتلالات والغزوات، ولكنها أيضا أرض غنية بالثقافة والتاريخ والروح القوية لشعبها. فاليمن عصية على الغزاة والطامعين. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي. دمتم في رعاية الله وحفظه.